متجول، كنبيع ونشري في الخضر والفواكه برا ديال هاد السوق، ولكن اليوم راه ما كاين لا بيع لا شرا برا، احنا تشردنا، عندنا وليدات. دابا غنسولو هاد الصديق هذا هو اللي عطوه واحد البلاصة ليها، ونسولوه شنو هما الصعوبات وشنو هما المشاكل اللي تلقاهم بنادم هنا. السلعة غالية في ال marché د الجمله، وفاش كتجي تفرش هنايا ما كاينش الشاري، الناس اللي كيشريو قلال، ما كاينش الشاري، يعني السلعة كتبقى حتى كيلوحها مولاها. المهم هذا هو السوق اخوتي ديال المبادرة الوطنيه، ها هو. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كما كتشوفوا معنا اليوم مباشرة من السوق النموذجي جهة الجين، جهة فين كاين واحد المعمل تمايا. انت هادشي هذا هو هنايا راه صالحين ودايرين داك القصدير وكذا. المشكل اللي كاين دابا هنايا اللي بغينا ننبهوا ليه، حيت الصديق هو راه عطاوه واحد ال coin هنا، ها هو ال coin ديالو، ها الغرفة ديال اللي كيدخل، ها هو راه هاد الباب هذا هو مهرس. كاينين هنايا قال لك déjà هادشي هذا راه ما كانش هكا، قال لك راه كانوا هنا شي خشبات ياك. كان هنايا خشب، ومن هنايا من هنا فين دير السلعة ما طيحلكش. هنا كانوا قال لك دايرين شي خشبات وكذا، داكشي راه تسرق. دابا هذا هو واحد الفكرة غنطرحها انايا باش بنادم يحاولوا ما امكن يامنوا هاد سميتو هذا هو. ديروا واحد البيرو كما دايرين هنا، قال لك راه دايرين الجامع، ديروا واحد البيرو يديروا فيه المراقبة بالكاميرات وكذا وهادي، يديروا ليه ال poste ديالو ديال الضو، ويديروا هذا هو الكاميرات، يجيبوا شي عساس ولا جوج ولا ثلاثة هنايا حتى هما يشغلوهم، فهمتي كيفاش، ويراقبوا هادشي هذا هويا، ونشوفوا كيفاش غادي تولي الدعوة من هنا لقدام. حنا كنتمناو غير الخير لهاد البلاد هادي والناس ديال البلاد وولاد البلاد، والله يجعل سيدي ربي يسهل على كل واحد. ونتمناو. ها هو الصديق اللي عطاوه هذا. وانا خويا بائع متجول، كنبيع ونشري في الخضر والفواكه برا ديال هاد السوق، ولكن اليوم راه ما كاين لا بيع لا شرا برا، احنا تشردنا، عندنا وليدات وتنجيو تنشقاو عليهم. ودابا انا عاطيني بلاصة في هاد السوق هذا هويا، وما كاينش هنايا حتى حاجة، ما كاين لا بيع لا شرا لا والو. هانتوما تتشوفوا قدام عينيكم كلشي باقي مازال خاوي. حنايا متى غادي نخدمو حنايا؟ انا ما عنديش اخويا فين نمشي، هادي هي حرفتي، هادشي اللي تنعرف ندير. وكنشكركم والله يعاونكم، الله يعاون الجميع. كما سمعتوا معنا خوتي خواتاتي، كانت هذه الكلمة ديال الصديق البائع المتجول اللي كيبيع ويشري في هادشي ديال الخضار وال dessert والفواكه. دابا هو قال لك اسيدي المشكل ديالو انه هو دابا راه حابس من الخدمة. شحال دابا قلتي هادي باش انت حابس؟ شهر اخويا و10 ايام دابا. كيقول لك شهر و10 ايام وهو مريح، ما خدام ما ردام، فهمتي. المهم حاولوا ما امكن، حنا كنطلبوا من السلطات، كنطالبوا من المسؤولين انهم يجيو يفقدوا هذا المكان هذا هو وكذا وهادي، ويديروا ليه الحماية ديالو، يامنوه باش ما يتسرقش، وباش بزاف ديال الحوايج، باش بنادم يكون مامن على السلعة ديالو، وتكون الدعوة زوينة. حنا بغينا غير خير الخميسات. وتحياتي لكم خوتي خواتاتي من السوق النموذجي ديال المبادرة الوطنية للتنمية البشرية. هذا عاوتاني السوق النموذجي حتى هو ديال المبادرة التنمية البشرية. هذا عاوتاني فيه هندسة في شكال، تصميم مصممين واحد التصميم في شكال هنايا، ماشي بحال داك التصميم الاخر اللي صورنا لداخل. ها هو شو كيداير التصميم ديال هذا. ها هو كيداير ال plan ديالو. شي نهار وغنجيو نديرو ليه شي فيديو كامل، ندورو عليه كامل، نديرو ليه شي فيديو ان شاء الله، باش نورقو ليهم هادشي كيفاش داير هنايا وكذا، ويعرف بنادم كيفاش، فهمتي ال plan. وهذا السوق النموذجي لاصق عليه، هذا هو راه هو الاخر. كما كتشوفوا معنا خوتي، هذا السوق النموذجي اللي خدام اليوم. غندخلوا لهذا السوق النموذجي نديروا فيها واحد اللقطة خفيفة، نشوفوا كيفاش داير من الداخل وشنو الصعوبات ديال الناس وكذا. كما كتشوفوا معنا خوتي، هذا ال marché اللي خدام فيه شوية ديال الحركة ديال دابا. غنسولوا هذا الصديق هذا هو اللي عطوه واحد البلاصة ليها، غنسولوه شنو هما الصعوبات وشنو هما المشاكل اللي تلقاهم بنادم هنا. دابا هنايا الناس كتعاني من السلعة غالية في ال marché د الجملة، وفاش كتجي تفرش هنايا ما كاينش الشاري، الناس اللي كيشريو قلال، ما كاينش الشاري، يعني السلعة كتبقى حتى كيلوحها مولاها كتضيع. هذا هو اللي ما خلاش هذا ال marché ينجح. وكنتمناو المعاونه، نتعاونوا بيناتنا باش يعمر هذا الشيء ويولي خدام، والاستفادة كترجع للساكنه، الناس ديال المدينة هما اللي غيستافدوا اكثر. حركة شوية وكاين الناس، هاد اللقطات خفيفة هكا باش ما نشدوش بنادم، نصوروش عباد الله.